اليوم السابع من تحدي ال 30 يوم، وانا ما قلت لكم انه انتقلت على فيلا، والفيلا طلعت مسكونة. والفيلا مكونة من 3 طوابق. اليوم التحدي تبعنا في الطبيعة، مكونة من 3 طوابق و4 غرف. نحن ساكنين بالفيلا 8 اشخاص، فصرنا 4 ايام عم نسمع اصوات ما حدا عم يعرف شو هي الاصوات. الله يجيرنا. وشعور مخيف جدا وما بنعرف شو بدنا نعمل. هلا عم تفكروني انه انا عم كذب، بس عن جد شيء مرعب. كلياتنا وقت نكون بقلب الاوض نسمع خربشة تحت بالطابق الاول. 25. بس كنا نفكر انه حدا من رفقاتنا بالطابق الاول. كيف عرفنا هذا الشيء؟ من يومين وقعت طاولة، يعني كيف عن جد وقعت طاولة، فكلياتنا طلعنا من الأوضة إنه مين هذا اللي وقعها؟ كلهم صاروا يقولوا هذا مو أنا. فهون نحن انصدمنا وصرنا نطلع ببعض وما عرفنا شو بدنا نعمل. 10. هي خلص التحدي لليوم. بشوفكم بكره ان شاء الله باليوم الثامن، اذا ما جنيت او اذا ما صار شيء معي لا سمح الله بهالليل. سلامات.